Salut mes amis, أنا سميتي سوسن واليوم جيت باش نعاود لكم القصة اللي وقعت ليا وبغيتكم ما تحكموا عليا تتسالي l'histoire. Pour mon anniversaire de 15 ans, mes parents شراو لي بزاف ديال الألعاب. شي ألعاب كنت باغاهم depuis شحال هادي. Et vraiment j'étais très contente. شراو لي دبدوب, une voiture, une cuisinière et un ballon. مي انا في لي كادو كنت باغا لا بوبي كو جي ابلي نينا. كنت شفتها في واحد المحل ووعدوني قالوا لي في لانيفرسير يشروها ليا وجاتني الفكره نمشي للمحل ديال لي جوي وناخذ ولا نسرق نينا. جيتي سوبر كونطونط enfin j'ai eu نينا فريمون. ولات يعجبني ناخذ شي حاجه ماشي ديالي اي سون بيرميسيون. حتى الناس اللي ما تنعرفش وليت نشفرهم. ايمين اختي الكبيره مي تتكونش في الدار تندخل لا شامبر ديالها تنقلب البلاكار ناخذ ليها اي حاجه لقيتها تنشفر ليها حتى الفلوس بلا ما تحس. بدات ما فامي كل مره تلقى شي حاجه ناقصه. ما سيغ شكات فيا مي ما مير قالت لها نو سوسن باقا صغيره ما تقدرش دير هادشي. انا بالنسبه ليا هادشي كله سيتي كوم ان جو لعبه كنت نلعبها. اي حاجه كانت تعجبني كنت ناخذها وبيغ كو سا مشيت خديت ان بيجو نوبل ديال ماستر كو جداتي عطاتو ليها. ماستر قلبت على الخاتم ديالها دي جور غي دي جور وما لقاتوش. قالتها لماما قلت لها كو ديرنييرمون لي زافير دولي تمشيو. ماما تاهي تقلقات بزاف وانا كان عندي واحد الاحساس غريب ما عجبنيش الحال. تنقول علاش وليت بحال هكا، علاش وليت تنشفر بلا ما نحس. اوغزمون كل الخاتم بقى عندي. جبتو الماستر وقلت لها فوالا ماستر والخاتم لقيتو ليك وفرحت بزاف. وصل لو جور جي دو مون انيفرسير ولا عندي 16 ماما سولتني واحد لا كيسيون شنو استفدتي في هاد العام. الوغ انا جيتي شوكي. شنو نقدر نقول لهم انني انا وليت تنشفركم. توت لا نوي ما جانيش الناس. بقيت تنفكر شنو اللي خلاني نوصل هكا، شنو اللي خلاني نولي شفاره. كان بامكاني نقول مي بارون بغيت هاد بوبي، بغيت هاد الدميه، بغيتها وغادي يديروا لامبوسيبل باش يشروها ليا وكم صا ما عمرني كنت غادي نوقع في الخطا. دوكو قررت لو لوندومان غادي نهضر مع ماما وغادي نعاود ليها كلشي. لو لوندومان عيطت لماما وعاودت ليها كلشي. قلت لها فوالا شنو استفدت في هذا العام انا وليت تنشفر، ها شنو خديت وعطيتها فريمون لا ليست ديال لي شوز كو جي فولي. ما غاديش نخبي لكم ونقول لكم بانني كنت ندير شي حاجه زوينه. سي فري في الاول كنت بديتو على اساس انه ان جو دونفون. كانت باغاني شي حاجه وخديتها ركنا خاصني نشريها. كان عليا نقولها لي بارون وهما اللي يشروها ليا يا اما دابا يا اما من بعد على حسب الامكانيات. هاد الشفره في السن مبكره فهو مرض كان من الضروري انه يتعالج. ما مير شافت ان بسيكولوج اللي تبات عنده درت دي سيونس والحمد لله دابا جي بلو انفي باش نشفر. دونك هذه هي ليستوار ديالي. نتمنى من انكم غتاخذوا منها العبره. نصحوا حتى الاصدقاء ديالكم انهم ما يبقاوش يشفروا. بغيتكم تكتبوا لي في الكومونتير الراي ديالكم في القصه ديالي. واذا كنتو تعرفوا شي واحد تيدير نفس الحاجه كتبوا في الكومونتير سون هيستوار وانا غادي نقراهم. انا غادي نمشي ندير لي دوفوار ديالي دابا وانتوما نعول عليكم ديروا ابوني لماشين كوم سا توصلكم لا نوفيل هيستوار. يلا باي باي.